محليها الحرية يا معلم، محليها. بشيري بشيري فرك هيك الخبز شي سيف البلاوي. بربي يا زنبالة، شنو احساسك وانت خارج من الحبس؟ شنو احساسي؟ ذكرتني عبد الرزاق، نحس في روحي البلابي، مخي مرعوب كلها غم، وقد قلبي محموس هيك عبد الحمص، وسجاير نحس فيها ما رقمه يا ودي، بالمرنجيه لهنا على سجاير. حزينة ناقصينك زوز مغارف ورشه ملح ونوبة ناكلك الحزينة. ما ضبرك، هيا زبلي روحك عندي وين ماشي يا معلم. شنو خارج من الحبس direct rendez-vous ات يا حيرة؟ يا احترم روحك، قال له rendez-vous ات، ماشي باش نقابل سيادة الرئيس المرزوقي. استغفر الله العظيم، تقابل الرئيس؟ والله باش نقابله face à face، ايش بيك؟ يا ودي فاهم فاش قاعد تقول، شكون باش تقابل؟ سيادة الرئيس. يا ودي حاجة كبيرة الرئيس كله، ما تقابلوش يا اخوي. يا ودي شبيه كنت مسكرها في وجه البيبي، يعني هكا الركوبان المرة باش نقابله face à face انا ليه؟ يا ودي تتقارن في نفسك بالركوبان؟ ايش بيه الركوبان؟ ça va pas la tête. ايش بيه؟ احكي لي ايش بيه الركوبان؟ يا ودي الركوبان يا سواسلة راه. كيف يعني سواسلة؟ ريت الركوبان هذاك نتاع الرابطة، نتاع الثورة، نتاع الحماية، نتاع اللجنة. ايش لي انا مشكلة؟ حتى انا زادة راني الزنبلات ونعمل الثورة بتاع الرابطة بتاع الحماية بتاع اللجنة وبتاع الرابطة، ايش بيه؟ يلا امك الشيشة تكلم من الركوبات، تكلموا هاتفيا تقول له نحب ندخل معاك في ثورتك خويا. يا ودي ايش بيك؟ انا راني ما نحكي مع حد، ايش بيك تحقر في الرجال؟ تا نعمل الرابطة بتاعي، نعيط ل10 فصايل نمد لهم كل واحد زلات ونبدو نحموا على النبي هكاك، ايش بيه؟ يا كيك بربي انا ما فهمتهاش الحكاية راه. والله اللي فهمتها يا زنبله، واحد من الشارع هكاك لا طاح لا دزوه يقول لك انا جاي باش نحمي على الثورة، شكون هو باش يحمي الثورة؟ يعرفها هو الثورة؟ سلم عليها قابلها في الشارع، تلفت لها غمزته غمزتها، منين يعرفها الثورة حتى يحميها؟ هذه سهلة كيفاش تحمي الثورة، تحب تفهم كيفاش تحمي الثورة هذه؟ كيفاش راه؟ مو اي واحد معارض للنهضه للثورة تشدوا تساتي وتفتقوا من بعض وبتريحه، سهلة الحكاية. ياك يا اخي انت تعرفهم اللي معادين الثورة؟ محضرهم بربي؟ اقسم بالله نعرف منهم واحد، والله ويا رسل النعمة انا نعرف منهم واحد. يا ما كيفاش باش تضربهم؟ يا ودي انا ريت في مخي، ريت هذاك خميس الفحام مو بتاع التجمع باش يشد باش نفتكم من بعض وبتريح، هذاك اللي نفهمه هناك. يا زنبلة يا زنبلة، انت راك راقد ما زلت راقد، ريت خميس الفحيم هذاك يومو هذاك التجمع اللي تحكي عليه يا حسرة ولا تابع النهضة ذاك. يا ودي انا ما يهمنيش نهضة ولا تجمع، انا حاشي بيه بنتوات اخويا سيدي. عليه عليه تضرب الراجل عليه، فهمني. يا ودي ريت هذاك انا قبل ما ندخل الحبس شدته يبزز لي في القطوسة ça va. يا هذا ما دخلتش مخي، اخي انت تحامي على الثورة ولا على القطوسه؟ ما فهمتش يا خويا، كل حد يحمي يحب عليه. والله لا فهمتك يا الزنبرة. يا ودي الثورة ما ينسى ولا قطوس انثى ولا كل حد يحامي على الانثى، شنو المشكل؟ واحد قردة واحد دجاجه واحد ثورة، كل حد يحامي على روحه، شبيه؟ امورك خويا امور. ومن بعد ذلك ماذا ستفعل؟ اسمعني يا شربه، ما تكسرليش راسي، يزرب روحك. انا توا سي ركبت لي في مخي باش نحكي مع المرزوقي، شاهي نحكي معاه. يودي شبيه كده باش تحكي مع المرزوقي؟ نحكي مع المرزوقي. يحبس خويا اللبليب، هات نعطيك خير، شنو باش تقول له المرزوقي ترى؟ هكا شدوا ريت الباب القصر هكا افتحوا على مصراعي. ايه وتدخل تخرج لك واحدة لابسه شليكه؟ لا عودي ما يهمنيش فيها، هذيك تخدم بدي تحوم هذيك اسكت ما عادش يجبد العربية. بوري يا كي شدوا قول اسمعني سيادة الرئيس. يا خويا ماك شاور يا كيك يا خويا، عفو هبطنا من السماء كيك يا خويا، جايين الزنبلة شومبر اخرج عفو نص الليل ça va pas. يا ودي ما تجيش راهي الحكاية غلط، شبيك يا خويا؟ مشاورنا قبل تدري علينا احنا. هذا السؤال الاول. السؤال الثاني، وش بيه اللي جار مضروب؟ ياك ممكن لاباس. هذا السؤال الثاني. والطلب الثالث خويا، علاش تخرج فيا من الحبس؟ مو لاباس. شنو قاعد نعمل انا؟ بطال هكاك عبد بشهادة تجي في زيتون، شنو قاعد نعمل اخويا؟ رجعونا للحبس يا اخويا. لبسني يا اسمعني يا زنبله يا زنبله، ما تضليش تدخل في اللبلبي في الشكشوكه في المقرونه في الواحد، فما كيفاش خويا صاحبي هارك من الاخر، تعرف كيفاش خويا انصحني انت. يا انا ننصحك يا اسمعني اسمعني من الاخر. شفتوا الرئيس ينجم يسيبك يعفيه، اما عمره ما ينجم يرجعك للحبس. شنو نعمل انا شربه برسمك احس يحكي لي انصحني شنو نعمل؟ بيه يا طول لبسي قضية اسكت هالروح. عليه عريان انا تلبس فيه في قضية يعجبك شيء. يا ودي تقول لبسك قضية اش دخلك كي ما فيها؟ تجيش بدي مانيش فرطاي، كي ما تجيش على الطاي تاع شنو نعمل يا خويا؟ يا ودي اعطفها والبسها الوين. يا يقول لي شنو هي القضية؟ يبر امشي يا قد الروح. يا ودي انا قلت الروح نتاعك، قتلت شوية انا وما شدني حد، ايش تحب نعمل؟ يا ريت هذاك بتعرف حتى الجلسة الكل قتلها من هنا وتولى شدني حد. شبيك؟ يا زنبله يا فوق علينا ما تقتلش روح. هذاك كل جسد ديما في رولي انا بنشدو نهار ما نفطقوا من بعض، هذاك غلط مش باليش. بتعرفش كيفاش ما تقتلش روح. ايش نعم؟ إيه برا اصدم على بنك اخوي. ايش بك بصتك بنكه تو فيها فلوس باش نصدم على بنك؟ هلا هما بنك الدم متزمر بيه انا الدم. بتعرفش كيفاش خذها مني مسالمه واخيره جدا. يبرا بوس طفله. بالله؟ اي والله. شو نقول لاندادي في الشومري بوس طفله طيحوني على طفله؟ ليش شنو المشكل؟ تضرب شهريا يا ودي. شهريا حبيبي. ريتها كيفاش؟ شهريا وتعمل pause تطلع على الحنينه، تضرب ترجع تبوس الطفلة، تضرب شهرين ترجع تبوس الحنينه، تبوس الطفلة ترجع تضرب شهرين، امورك واضحة، وكان تحب تشد طول le temps خويا فهم وحدك عاد. يبيه تو دي حكاية تحكي لي فيها. ايه تو واحد في القضاء normalement كي لبس واحد اخر صحفه لبلابي قداش يحكموا عليه؟ والله الزنبله هذه ما جاتش على بالي، اما حاجة ما حكاها لي المحامي نتاعي اللي خرجني في الواحد. يمكن 5 سنين 6 سنين. باه. وانت والقضية فهمت؟ كان معك فتحي العيوني تضرب طول le temps. شو؟ بسم الله. يا ليه هكا؟ عليه الزنبله؟ ايش كيبي يا خويا توحشت الاولاد، خنطلع على زوز ورجال. يا مش مشكل يا خويا، جيت نعاون فيه باش يشد الحبس ويضربني بصحفه البلاد، والله لا شكيت بيه. تحية لفيصل الحديري وبسام الحمراوي.